السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أكيد قبل ما نبتدي الشرح اليوم، قبل ما نبتدي بتعلم الفحص باستخدام الفولتمتر أو الديجيتال فولتمتر أو الأوسيلوسكوب أو أي نوع من أنواع أجهزة الفحص، لابد أنه نتعرف على القطع المتواجدة بداخل الكنترول يونت أو الكارتة. إن شاء الله رب العالمين رح نشرح عن طريق مخططات. مثلا شو بيكون عندنا هون؟ الريجولاتور 5 فولت، ريجولاتور 5 فولت، الكوندنسر لل 5 فولت أكيد، منقي أو فلتراج، وبعض المكونات اللي متواجدة بكارتة السينترا 2001. طبعا ما بننسى البين اوت والبين ان للكنترول يونت حد نفسه، واكيد بعض المكونات اللي متواجدة على بوردة كنترول السينترا. خلونا ننتقل على الداشبورد او السبورة لنشرح بعض مكونات المتواجدة على السنترا.